هاي اسمها it has legs. هاي نزلت فيها يمكن مرة، ما أعرف إيش بدي أعمل، بس أعتقد فيها شي، فيها سر. من هون بدك تنط. تمام. هلا إذا ما نطينا من هون لازم يكون في فتحة. ايش هيدي الفوق؟ نط من الفتحة. بعدين هون بتنط نطة عادية بتزتك لفوق، فيها هون نفاص هوا. في ابو مخ هون قتلته. تعالي والله نحربش هون نشوف فيها شي. نحربي هون، اذا طبيت تحت ترجع للقاعة اللي خلقنا فيها. ايش هالنقط اللي بالسما هودي؟ ما بعرف، هذا يمكن، ما بعرف. ايه ليك ليك، هي بتنكبس، في شي فتح. فتح معقول تحت مطرح ما خلقنا؟ رح انزل من ما هيك. بعرف. ايه انفتح الباب التحتاني. يلا جيك. يلا وين؟ ايش هذا الباب؟ هذا الباب يعني؟ ليك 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 من فوقه في مي. ايه في سمكة. ايه وانا كمان. حلو. اذا ما الكهرباء كيف كنا بدنا نجي لهون مثلا؟ هيا انفتح الباب التحت. اذا silver key. بس استنى شوي عجب، في اذا في مفتاح هون، في شغلة ناخذها قبل ما فتشت بالمكان. هو انفتح باب، باب التحتاني يمكن بعتقد. هلا هون في باب، في هون ايش هيدي؟ العمى دمه ما اسمكوا يا زلمة. فتح باب هذا اللي تحت، نزل من تحت. خرب ديار، وزدت 13 متر. هذا ابو مخ اللي عم يضربنا فوق. وين بدنا نروح؟ ننزل لتحت؟ لا لا تنزل لتحت. لا ما نزلش، انا فوق. ايش عم بصير؟ في شيء has been activated. في اختصار فتح يعني. نعم. مطرح ما قتلنا هالوحوش رجعوا اطلع يا دمي، اطلع مطرح ما قتلنا. هلا انا ايش هيدي؟ تعال تعال، في هاي البوابة كان في عليها باب كان نشال. تعال عندي. وين انت؟ كأنه هون فتول بتلاقيني. ليك هي هي. ليك ايه مطرح ما قلت لك. تعال تعال، مش من هون، من هون. ايش هاد الوتش هونيك؟ في مدخلين، مدخل من هون ومدخل استنى، من هون. وينك؟ اثنين نفس الشيء. ايه اثنين تمام. في هديك بقى نكبس هذا يوقف عليا. حلو. بدنا يلا ننط لتاني ميل. ما كنت وقع، ما توقع. هاي بت... كيف بدنا ننط لتاني ميل هلا؟ بعيدة. استنى ننط واحد واحد، ما ننط اثنيناتنا مشان واحد يشيل تشد الثاني. نط. خلي، ايوه. لا خلص النطة قوية، استنى استنى استنى، ضل ضل نط وضل مشي لقدام، بيمشي لهون. خذوا يا أبنائي الحلوين. العمى خرب دياره. تعال تعال. وين هذا الباب؟ ايه وين تمام. أنا؟ حطوا لنا اختصار ذاتا. طيب وين انا؟ اختصار برجعني مطرح ما جيت. بئس يلعن. كان في وحوش لازم نقتلهم حتى يفتح. هاي نحن كنا فوق. هون بينط لفوق. ايش في هون؟ خراطيش. عم بيقول لك لقيت شغلة انت. هلا انا لقيتها، انا جيت لهون في شغلة اخذتها، ما عرفت، ما بعرف ايش هي. قلت لنجرب على البوب ما بتفتح. والله اصلا هذه الحمير. ايه ايه ارجع ارجع مطرح ما خلقنا. تعال. ايش هيدي؟ تعال. عم بيقول لي انه انت لقيت شيء. ايش في مطرح ما خلقنا؟ فتح باب صغير. مطرح ما خلقنا، دقيقة جاية. اخذته. اعطيني فرد بكر. اي والله هذا. ايوه طيب. مثل هذه اخذت انا. ايه. معقول في شي انفتح؟ في بوب، البوب مثل هودي، معناتها لازم نجرب. انت ايش عملت حتى فتح؟ ولا شيء، لحاله كان مفتوح. ايوه معناتها لازم يفتح شي هلا من هول الباب. إلا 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 حل، إلا حل. هون الغرفة فتحت، كانوا حاطين لنا السهم يعني. العمى زتيت املي هلك ايش فتح؟ تعا تعا تعا، يخرب ديارهم. تعال على غرفة المي. جيت. ليك تعال. ايش عملت هون؟ بس زتيت امبلي هون على المكتبة، قام هون فتح هذا الاختصار. حلو. بيرجعنا لورا. طالما عم بيرجعنا لورا معناتها في شي ورا هسه انا عامله. جيت اخذته. تمام. ليك وين حاطينه؟ ليك هون هون هون. ايوه عندك كانوا حاطينه. بس ليش حاطينه؟ ايوه انه حاطينه مشان يساعدونا انه على النطلة هونيك، عرفت كيف؟ ولا لا؟ عوزتك. وين تحت يا شباب؟ ايه هون بعد الباب اللي انفتح، ما؟ ايه كو ليك طلع. ايه. دقيقة. لقيت الخازوق؟ لا. اتأكد بس الخازوق هون ولا لا؟ في تحت المي خازوق ولا فوق المي؟ فوق المي. غرفة فيها مثل خازوق بالسقف. قل لي، أنا عم فتش بالمية. هيك مثل ما بعرف كيف حجرة بالسقف. كي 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 تعال هيك. تعرف ايش كان عم يعمل؟ ايه. ليك طلع فوق في هاي هاي النقطة، ليك طلع. ايه. سمعت صوت الباب؟ ايه. ضرب نفس الوقت. دقيقة دقيقة، حط رشاش نضرب اثنيناتنا. انفتح عجب؟ العمى عم ينكسر هون شي تحت. خليك عم تضرب، خليك عم تضرب فوق. لا بيندخل. تمام. حلو. حلو. هون صار هذاك الباب لازم يكون فتح بقى. بقول لك opening that way، بقى قايلين لك انه اي وحدة. تعال على الاختصار. طيب. تعال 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 نفوت هون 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 هون، نشوف هون نتأكد. ايه هذا فتح، هذا كان مسكر. ايش هاي؟ خرب دياره، مين بيختار له هيك يا عمي يا زلمه؟ والله كيا مثل خلينا هيدي. نلعب. هي هي يمكن بتنطط. هن على الصوت، على الصوت. يخرب دياره، مين بيختار له هيك يا عمي يا زلمه؟ هون في رشاشين. فتح باب. ايه هذا الباب اللي كان هون، اللي كنا عم نطلع وراه، ما عم نعرف ندخل عليه. وين انت؟ ماش في وراك هوني. بينتزل، بينتزل كاني. ايه بينتزل. هون بينطلع، بينطلع كاني عم ينطلع، عم بكبس لفوق، عم ينطلع، عم يمشي مشي، عم ينطلع على الميل الثاني. في باب عم بكبس لفوق، عم ينطلع. وصل. تعال مد لسانك. أوه. وينك انت؟ قتلوا قتلوا لهداك، ما لازم نخليه وحوش ورانا. قتل ما؟ ما هون وحش بقد الجحش. طب في حفة هون. بيتوقف عليها ما؟ ايه. العمى. فتحته. كبستها ايه؟ طلع لفوق، طلع هذيك كمان اذا في شيء ولا لا. هون في وحش. لا لا. طلعت؟ ايه. تمام. ما هي ماتت. تمام. هذا الباب لازم نفتحه. نحن جينا من هون، تمام؟ هون تاني ميل بزن بده يطبنا. لوين بده يطبنا؟ بده يطبنا على مكان احنا رحنا عليه ولا لا؟ ايه هذا الدرج اللي نزلنا منه. وفي شغلة هون على الطرف الثاني. شفت الكبسة اللي انت كبستها؟ بالحيط؟ مقابلة على الطرف الثاني في كبسة ثانية. ايوه. كبستها. ايه بس ايش اللي صار هلا عجب؟ تعال فوق الشي، في كبسة ما كبسناها مطرح ما كنا. في ما كبسة، في هذا باب انفتح. تعال. لك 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 وين؟ انت رحت على الميلة الثانية؟ إيه، بابا باب انفتح، تعال. يلا يلا انا بطرح ما كبستها لهاي. ايه دم طلع يلي هون. ايش هاي؟ فهون كان في باب انفتح، كبستين. كبوس هذيك. حلو. العمى وين هاي؟ وين هاي؟ معقول جوا؟ في شغلة بتطالعنا. هيك هي. حلو. وين؟ يستحيل حل هيدي بدون كلمة نط. كيف هذاك اخذتها بدون نط؟ علينا الحلال مع بعضي انا. تمام، في اختصار هون. ايش هيدي؟ فتح باب. The gold key. ايه هون اختصار حاطيننا هون. هاي الباب اللي انفتح، تعال ادخل بالاختصار بوصلك على الباب اللي انفتح. في شي عم يضربني بس من وين ما بعرف. لا اله الا الله. لا هون هي في كهرباء. تمام، هون فتحوا كل الابواب على بعضها يا زلمه. ايه هون باب جديد، تعال تعال، باب الجديد هون، تعال. تعال صل وخش اللي وراك. تعالي اخ اللي ورانا، تعال تعال قبل ما نضيعه، لأن العالم فيها صار كبير كثير. وينك؟ جيتك. بعرضش قد كبرت يا زلمة. هذا طريق جديد، وفي من هونيك طريق عجبرة. في طريقين، طالما في طريقين احتمال يكون طوال الطريق في كبسة هون وكبسة هون. ايه. لقيت كبسة شي؟ في عندي باب مسكر، عندك في باب مسكر؟ لا انا في عندي ميلة بدك تطلع لي اياها من هون. دقيقة معناتها بدنا نجي من عمايلك. لحظة ما في شي. لا ومثل عندي باب مسكر. تسوي دقيقة، هاي كهرباء، طلقات كهرباء اخذتهم. تمام، راح يعطونا كهرباء، يعني ما في شي بس بالغرفة هون. وين كنت بدي اروح؟ ايه هون. ليك روح لهونيك، انزل بقلب المي بتلاقي في بخش تحت بقلب المي. طب حالك. بدي اقول لك خلينا ننزل تحت المي. في عالم هون تحت المي يا زلمة. بدنا كبسة، بيكونوا حاطين كبسات. عم بطلع بميل التاني. لازم يكونوا حاطين شي. دخل على بخش، في سقف من السقوف طلع عليه، لقى في غرفة فيها كبسة. لقيت الغرفة، لقيت الغرفة، لقيتها، كبست الكبسة، انفتح باب. خلاص انحلت الأحجية، انحلت الأحجية. آخر باب هذا بس. ليك باب كان، وين كان هذا الباب؟ ايه شفت هالبابين اللي كانوا مسكرين؟ تعالي لعندهم، انفتحوا. هول اللي جنب المي تحت المي. انت شفت قلت لي بدخل من ميل بيطلع من الميل الثاني. شفت المي؟ انت قلت لي بدخل المي بيطلع من الميل الثاني. طلعت لفوق ولا في غرفة فيها كبسة؟ في عندي وحش كبير. يلا جيت. هون غير شوي في الكهرباء. ايوه لقيت الباب، خالصين. العن عرضة من لبسك بعضه لانه لا جيت على جيت على ساحة ضخمة. هلا في خراطيش pump action بس ما في كبسات، في بس خراطيش. في مكان بتنط عليه على الميل الثاني. اخذت مثل جريدة، مثل ما بعرف شكلها. خلق وحش عندي هون. خرطش لك ابني. نعمى دمه 5000. مات. ايه وهلا بعد ما مات بقى وين بدنا نروح؟ ايوه صار في رافعت لفوق. شو الرافعة لوين بتاخدنا مثلا؟ الله يسر. لفوق في كبسة، في كهرباء كأني. لا ما كهرباء، سلاح الهيدي رشاش 500، بس انا ما بدي اياه هذا الرشاش. ايه مجبور اخذه عجبات لحتى اجرب اخذه، ما خسران شي ابو الشباب. في كبسة تحته؟ لا هي ما كبسة. انت فت بالغرفة؟ انا وصلت، طلع لي وحش وقتلته واموري كلها صارت تمام. ايوه هون تحت هيدي. انا ضاعت. نزلت بمكان زتني بساحة برا، خلص وصلت للاخير انا. هاي العمى في عرض عشان بدي اروح هلا، هيدي اكيد بدي ادخل هون انا، ولكن ختمت يعني هيك تعتبر انختمت.